وكأنه يسعى لإشعال حرب عالمية دون تردد. حلف الناتو يفرد جناحيه في أوروبا الشرقية، فاتحا الأبواب أمام السويد وفنلندا للانضمام له. روسيا تقول إنها ليست قلقة لكنها تبحث الرد. تركيا ترفض انضمام الدولتين لأسبابها، وأمريكا ترسل التطمينات كما فعلت مع أوكرانيا. كطائر ضخم يحاول ضم الجميع يتحرك حلف الناتو، وكصائد ماهر يمارس بوتين سطوته بضرب كل الطامحين. فلا ناتو على الحدود ما دام بوتين يعيش في الكرملين. ومصير التمدد الأمريكي سيكون مشابها لما حدث في أوكرانيا. فهل العالم أمام سيناريو حرب جديدة؟ وما قصة حياد السويد وفنلندا؟ ولماذا ترفض تركيا انضمامهم للناتو؟ وماذا يمكن لروسيا أن تفعل حقا؟ لم يكن العالم بحاجة إعلان السويد وفنلندا نيتهم الانضمام للناتو حتى يعيش القلق من حرب عالمية قادمة. فمنذ انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية يتضح يوما بعد يوم أن المواجهة في الواقع هي بين حلف الناتو وعدد من حلفائه من جهة، أمام روسيا وحلفائها من جهة أخرى. إلا أن ذلك الانضمام ليس بالهين ولا يمكن أن يمر مرور الكرام، فالدولتين لطالما كانتا على الحياد دائما في أشد اللحظات. ونية الانضمام جاءت بسبب تطمينات أمريكية بأنها ستوفر لهم الحماية في حال أقدمت روسيا على تحرك ضدهم. مؤشرات وأقاويل يمكن القول إنها ستأخذ السويد وفنلندا لاتجاه ثاني، إذ سيصبح الناتو رسميا على الحدود الروسية. ففنلندا لوحدها تتشارك مع روسيا بحدود مباشرة يصل طولها إلى 1300 كيلومتر، حدود كافية لاندلاع حرب طاحنة فيها أو حتى تحويلها لنقطة صراع. انضمام السويد وفنلندا لن يعني تخليهم عن الحياد فقط، بل سيعطي زخما أكبر للحرب الأوكرانية المندلعة، وحينها قد تتحول المواجهة رسميا إلى مواجهة بين الناتو وروسيا، ومن ثم تصبح حربا نووية. ولكن ما قصة حياد الدولتين؟ هذان الدولتان الاسكندنافيتان في شمال أوروبا لم تكونا يوما ما عضوا في حلف الناتو، وفي أشد أيام التوتر خلال الحرب الباردة بين الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية التزمت الدولتان الحياد الكامل، ولم تتدخل في أي قضايا بين الطرفين حتى انهيار الاتحاد السوفيتي في أوائل تسعينيات القرن الماضي، إذ اتخذت الدولتان خطوات أكبر للعمل مع موسكو وواشنطن، وبقيت على الحياد دائما دون أي تقرب. لكن تحركات موسكو في أوكرانيا سببت الكثير من القلق لهم، ودفعتهم بشكل أكبر للتقرب من أمريكا وحلف الناتو. ففي العام 2014 وبعد ضم روسيا لشبه جزيرة القرم الأوكرانية ومن ثم الغزو الروسي الأخير لأوكرانيا دفعهم للقلق والخوف أكثر. والسويد بالتحديد كان القلق منطلقا من قبل اندلاع الحرب الأوكرانية، إذ تصدر المشهد السياسي في البلاد جملة الروس قادمون، وهو مصطلح يعود لأيام الإمبراطورية السويدية التي سعت في السابق لضم روسيا إليها، لكنها فشلت أمام القيصر الروسي بطرس الأول. كانت تلك المعركة بداية النهاية للإمبراطورية العظمى للسويد، ومنذ ذلك الزمن بات المصطلح مرعبا للسويديين. ومع انطلاق الأزمة الروسية الأوكرانية على حدودهم عاد المصطلح للبلاد بالكامل، وبات عنوانا جذابا في الإعلام السويدي بشكل خاص، كما رفع حالة التأهب في الجيش السويدي. ففي يناير من العام 2022 تم نشر قوات عسكرية في جزيرة غوتلاند المطلة على بحر البلطيق. مع ذلك يرى محللون أن تقديم كل من السويد وفنلندا لطلب انضمامهم لحلف الناتو لم يأتي فقط من القلق لديهم، بل بسبب التطمينات الكبرى التي منحتها لهم واشنطن بأنها ستكون قادرة على حماية دولهم في أي لحظة. ولكن دعنا نتوقف للحظة هنا. كيف يمكن لواشنطن ضم دول على حدود روسيا وهي متفقة معها على عدم التمدد على حدودها؟ في الواقع لا يعلم أحد كيف،
فعقب انهيار الاتحاد السوفيتي اتفقت واشنطن مع موسكو على أن حلف الناتو لن يتوسع في شرق أوروبا مترا واحدا. لكن بعد مرور السنوات تغير المشهد كثيرا، فعلى الخريطة الناتو توسع باتجاه الشرق بما يقارب 1000 كيلومتر، كما ضم العديد من الدول التي كانت سابقا ضمن حلف وارسو العسكري الذي أسسه الاتحاد السوفيتي ردا على تأسيس حلف الناتو. وبالعودة للتطمينات الأمريكية فإنها تشكل اليوم حجر الأساس لانضمام الدولتين للحلف. فمن قبل انطلاق الحرب الأوكرانية تروج واشنطن وبشكل قوي أن روسيا قادمة لكل الدول بمحيطها، وأن عليهم لضمان أمنهم الانضمام لحلف الناتو. ولتعزيز تلك القناعة لدى الدولتين اتجهت وزيرة الخارجية السويدية آن ليند إلى واشنطن في الأول من مايو لتلتقي هناك نظيرها الأمريكي أنتوني بلينكن. بعد اللقاء خرجت الوزيرة السويدية لتقول إن بلادها تلقت ضمانات من واشنطن بأنها ستحصل على الدعم خلال تقديمها طلبا للانضمام لحلف شمال الأطلسي. ثم خرج البيت الأبيض ليقول إن الولايات المتحدة واثقة من قدرتها على حماية السويد وفنلندا من أي مخاوف أمنية، وعلى هذا الأساس أقدمت الدولتان على تقديم طلب الانضمام. لكن ذلك القرار لم يقف عندهم وعند الولايات المتحدة، فهناك دولة أخرى ترفض انضمامهم للحلف، إنها تركيا التي تعتبر من حجر الأساس في حلف الناتو وتملك ثاني أقوى جيش في الحلف بعد الولايات المتحدة. إذن لماذا ترفض تركيا انضمام السويد وفنلندا؟ في 16 من مايو عام 2022 أعلنت السويد رسميا قرارها بتقديم طلب الانضمام لحلف الناتو، لكن تركيا أعلنت قبل أسبوع من ذلك القرار أنها لن تنظر في طلبات السويد وفنلندا بإيجابية بسبب استضافتهم لأعضاء جماعات تصنفها أنقرة على لوائح الإرهاب لديها. رفض أنقرة خلق حالة من الأخذ والرد بين الأطراف، إذ أعلنت السويد بعد ذلك أنها وبالاشتراك مع فنلندا ستشكل وفدا من كبار الممثلين للدولتين للاتجاه إلى تركيا بهدف إطلاق محادثات لمعرفة أسباب اعتراض الأخيرة. الرئيس التركي رجب طيب أردوغان من جانبه رد سريعا على تلك الأخبار بقوله إن على الوفدين ألا يتكلفا عناء القدوم لأنقرة، لأن تركيا لن توافق أبدا على انضمامهما لحلف شمال الأطلسي. كما وصف السويد تحديدا بأنها مفرخة للمنظمات الإرهابية وأنها تملك إرهابيين في برلمانها. تقارير من أنقرة قالت إن السويد وفنلندا تؤويان أشخاصا تقول إنهم مرتبطون بجماعات تعتبرها إرهابية مثل جماعة حزب العمال الكردستاني وأتباع فتح الله جولن الذي تتهمه أنقرة بتدبير محاولة انقلاب عام 2016. في الحقيقة لدى أنقرة مخاوف أكبر تحدث عنها الرئيس التركي بنفسه، وهي تجربة وجود اليونان في الحلف ذاته. ففي العام 1974 خرجت اليونان من الحلف العسكري على إثر عملية السلام التي قامت بها تركيا في قبرص. حاولت بعد ذلك الانضمام مجددا، لكنها اصطدمت دائما بالفيتو التركي حتى تمت الموافقة على عودتها بعد انقلاب عام 1980 الذي شهدته تركيا. يعول أعضاء الحلف والولايات المتحدة على إقناع تركيا بالموافقة على انضمام السويد وفنلندا، خصوصا أن الحلف يحتاج وبقوة التواجد في بحر البلطيق. فيما قال دبلوماسيون أمريكيون لرويترز إن واشنطن قد تمارس ضغوط كبرى على الرئيس التركي بهدف إقناعه بالموافقة على انضمام الدولتين. من جهته قال الأمين العام لحلف الناتو يانس ستولنبرغ إن تركيا حليف مهم للناتو وينبغي إزالة كافة المخاوف الأمنية التي تعتريها، ولكن هل يمكن تجاوز تركيا للموافقة على انضمام السويد وفنلندا؟ بالطبع لا، ويمكن القول أن تركيا اليوم تتحكم بمصير انضمام تلك الدول للحلف. فبحسب بنود القواعد المؤسسة لحلف الناتو فإن جميع القرارات تؤخذ داخل الحلف بالإجماع فقط، وأن أي عضو من الأعضاء 30 يمتلك حق الفيتو لرفض أي قرار.
ما يعني أنه في حال وافقت 29 دولة ورفضت تركيا، فإن السويد وفنلندا لن يكونا أعضاء في الحلف أبداً. من جانب آخر، ترى بعض الصحف الغربية أن الدولتين قد تقدمان لأنقرة ما تريده مقابل الموافقة على انضمامهما للحلف، لكن ذلك الحل يبقى فرضياً في ظل تمسك أنقرة بموقفها. ولكن ماذا لو انضمت بالفعل السويد وفنلندا للناتو؟ ماذا سيتغير على الخارطة؟ وماذا سيكون رد روسيا؟ فعلياً سيكون حلف الناتو قد وصل بشكل رسمي لحدود روسيا من خلال دول عرفت منذ أكثر من 3 عقود بالحياد الكامل، ما يعني أنها نقطة قابلة للاشتعال بسهولة. فالسويد على وجه الخصوص ومن قبل انطلاق الحرب الأوكرانية بدأت مشروعا جديدا لتسليح جيشها وإعادة تمركزه على الحدود مع روسيا، على الرغم من كون الأخيرة لم تقترب من حدودها في ذلك الوقت. فنلندا من جهتها تخشى أن تكون ضحية غزو طائش على السويد يمتد لها بلحظة ما يجعلها في مرمى النيران هي الأخرى دون أي سند كما حدث في أوكرانيا، إذ تشكل ورقة انضمامها للناتو ضغطا على واشنطن لدعم تلك الدول بشكل فعلي في حال أقدمت روسيا على أي غزو. روسيا من جهتها كانت صريحة في نواياها، إذ قالت إنها تبحث عملية الرد، ولم توضح إن كانت عسكرية أم سياسية، لكنها على الأغلب لن تتردد في غزو إحدى الدولتين إذا شعرت بالخطر. حينها ستكون أمام مواجهة مباشرة مع حلف الناتو الذي يعتبر أن أي هجوم على دولة من الأعضاء هجوم على الحلف بالكامل، ويستوجب عليه الرد مع تلك الدولة. باختصار، وجود السويد وفنلندا في حلف الناتو سيشكل للعالم قنبلة نووية قد تنفجر في أي لحظة بين روسيا والناتو، وهذه المرة في حال أقدم بوتين على غزو جديد ستكون الحرب أعنف وأشرس وأوسع، وقد تؤدي في النهاية إلى حرب نووية عالمية حقاً.